السلام عليكم. تكيس المبايض من المشاكل اللي بنشوفها بشكل كبير عند الستات. هكلمك النهارده ان شاء الله عن افضل اطعمه ونظام صحي، مش نظام غذائي كدايت، لا هو نظام صحي. حاجات مسموح بيها تاكليها، حاجات ممنوعه منها ما تاكليهاش، لانها هتزود لي من احتماليه المشاكل. بالاضافه ان هكلمك عن الاعراض والحاجات اللي ممكن تزود لي من الاصابه، وامتى اروح لدكتور، وازاي احمي نفسي. تعرف كل ده ان شاء الله النهارده على مدار الحلقه. معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو انت اول مره تشوفنا ما تنساش تعمل لايك. نفس الكلام اللي بقوله لك كل مره، اللايك هو بمثابه شكرا اللي انت بتقدمها لي. الفكرة وبكل بساطة ان الانثى او المرأة بتمتلك مبيضين، كل مبيض بيكون شبه اللوزة، بيخرج لي بويضة كل شهر. والبويضة بقى سواء هتتخصب فيحصل حمل وخلافه، او تبدأ تخرج كنظام دورة شهرية او دورة الحيض او دورة الطمث. احيانا بيبدأ يحصل تكيس، التكيس ده بيسبب لي ألم. الاعراض والكلام ده كله هخليه في الاخر، علشان لو انت مش مهتمة تعرفي ايه الاعراض وامتى تروحي للدكتور، وسيناريوهات العلاج كمان مش مهمة. هنبدأ الاول ايه الاطعمة اللي مسموح بيها. مبدئيا لازم تعرفي ان تكيس المبايض بيزود مقاومة الانسولين، بالتالي بيخلي البنكرياس او خلايا بيتا في البنكرياس المسؤولة عن افراز هرمون الانسولين بتبدأ تفرز بزيادة مقاومة انسولين، وفي انسولين بيفرز بزيادة، فدي اعراض السكر. فاحيانا بتبدأ تظهر بعض اعراض السكر على الست او على المرأة او على الشخص اللي عنده تكيس مبايض. طيب جميل، ببدأ اعمل ايه؟ لازم هنا تاخدي بالك ان الاكل او الحاجة اللي هتاخديها تكون بنظام معين، علشان لو في احتمالية سكر الموضوع ما يحصلش مشاكل ويعمل مشاكل تانية. طيب حلو، ايه بقى الاكل المسموح بيه؟ اولا الخضروات والفواكه والبقوليات واللحوم الخالية من الدهون زي لحوم الدجاج او الفراخ مثلا، والمكسرات والاسماك الدهنية زي التونة والسلمون. ده الاكل المسموح بيه او المتاح. طيب ايه الممنوع؟ اولا الدقيق الابيض ومنتجاته او مشتقاته، الحلويات والمشروبات اللي فيها سكر عالي، والمياه الغازيه. ليه؟ لان انا قلت لك ان الجسم بيبقى فيه مقاومه للانسولين، فبالتالي الدم بيحتوي على جلوكوز او سكر زياده، بدليل ان الخليه مش قادره تستقبل مصدر الطاقه او الجلوكوز ليها. فانت لما بتزود مياه غازيه، بتزود حلويات، بتزود حاجات فيها سكريات، بتزود من الموضوع اصلا وبتعمل مشاكل. بالاضافه للحوم الحمراء واللحوم المصنعه زي البرجر والهوت دوج والسوسيس، الحاجات المصنعه. بالاضافه لمنتجات الالبان والوجبات السريعه والمقليات، كل دي حاجات انت ممنوعه منها. ليه؟ لانها بتعمل مشاكل. خلاص انا عرفت المسموح بيه والممنوع منه. طب هل ده دايت صحي او نظام غذائي؟ لا، هي الحاجات دي مش هتخسس، الحاجات دي علشان تبداي تاخدي بالك وما تعمليش مشاكل تانية. زي مثلا شخص عنده السكر، هل لما انا اقول مثلا ممنوع انك تاكل حاجات مسكره او حاجات فيها حلويات او حاجات فيها سكر كتير، هل ده معناه انك هتخسي او هتخس لو انت عندك السكر لو عملت الكلام ده؟ لا، دي حاجات مسموح بيها وحاجات ممنوع منها، مش نظام غذائي. هي دي حاجات لازم تبقى في دماغك علشان الموضوع ما يزيدش ويعملش مشاكل تانية. طيب حلو، ايه بقى الاعراض اللي ممكن تحصل لي؟ هو عادة تكيس المبايض مش بيسبب اعراض، ولكن ممكن لو الكيس نفسه بدأ يكبر في الحجم بيبدأ يعمل لي مشاكل زي ألم في البطن أو الحوض، انتفاخ في البطن وإحساس بتقل في البطن أو امتلاء. ولكن هنا لازم أقول إن لو الموضوع بقى حاد جدا وشديد ومفاجئ وحصل مرة واحدة، بالاضافه انه بقى مصحوب بحمى، يعني في سخونيه في قيء او ترجيع مثلا، كل ده موجود، ساعتها لازم تتوجهي فورا للدكتور او للرعايه الطبيه، لان كده الموضوع بدا يخش ان في مشكله موجوده. طيب جميل، دي الاعراض. ايه الحاجات اللي بتزود لي من احتماليه الاصابه اصلا بتكيس المبايض؟ اولا الحمل. فالست الحامل لما يبدا الجنين يتكون او الزيجوت يتكون او ايا كان البويضه يعني تبدا تتخصب وخلافه، الكيس ذات نفسه ساعات هو اللي ممكن يحصل فيه تكيس ويفضل موجود. الاندومتريوزز او الحمل خارج بطانه الرحم، او مشاكل في الهرمونات زي الناس اللي بتاخد ادويه للتبويض او للخصوبه. بالاضافه لو في عدوى شديده في الحوض
او لو كان عندك تكيس قبل كده واختفى ففي احتماليه ان يرجع التكيس تاني. طيب دي حاجات مش اسباب، ولكن وجودها بيزود من الاحتماليه. طيب ايه المضاعفات اللي انا ممكن اشوفها؟ هو اولا زي ما انا قلت ان تكيس المبايض مش حاجه خطر، مش حاجه تقلقي منها، لانه في معظم الاحيان بيختفي اصلا في خلال اشهر، ولكن ممكن الموضوع يوصل لمشاكل اكبر لو حجم الكيس بدا يزيد، لان الكيس لو بدا يزيد بالتالي احتماليه انه يفرقع هتزيد اكتر، بالتالي احتماليه ظهور اعراض شديده والم هتظهر. فالافضل طبعا هنتكلم عنه في الوقايه. ولكن تاني نقطه من المضاعفات الخطيره جدا ان ممكن لو بعد سن اليأس او بعد انقطاع الحيض او بعد انقطاع دوره الطمس، ممكن لو حصل تكيس بيكون مالجننت او سرطاني او خبيث، فلازم تاخدي بالك. وهنا هخش على نقطه الوقايه عن طريق انك تتابعي كل شهر مثلا عن طريق كشف او سونار، او انك بتبداي تشوفي ايه اخبار منطقه المبايض، هل في تكيس موجود، هل في كيس موجود او فلازم تاخدي بالك بمتابعه شهريه احتياطي او تحسبا لوجود اي مشاكل. طيب جميل، ايه سيناريوهات العلاج اللي انا بشوفها؟ اول حاجه ان الدكتور مثلا او الدكتوره اللي بتابع معاها بتبدا تعمل سونار وتكشف على الكيس، وتعمل كل فتره مداومه ان هي تشوفه. هو في الغالب بيختفي، في معظم الحالات بيختفي. طيب لو ما اختفاش بنبدا نلجا للجراحه. في حاله لو الكيس بقى بدا يكبر في الحجم ومش راضي يمشي، ساعتها بنلجا للجراحه. طيب لو مشي بعد فتره، الدكتور احيانا بيوصف لك بعض الادويه هنا دورها مش ان هي تصغر حجم الكيس، لا، هي بتمنع التكرار. فانا عندي 3 سيناريوهات: انه يختفي لوحده، او انه ما يختفيش واحيانا بنلجأ للجراحه علشان نشيله، او انه يختفي ونلحقه بادويه علشان نمنع التكرار. تمام كده، احنا اتكلمنا عن الاعراض والحاجات اللي بتزود والمضاعفات وازاي احمي نفسي وسيناريوهات العلاج، وقلت لك في الاول افضل اطعمه مسموحه ليكي او ممنوعه ليكي. نهاية لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس علشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. كان معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي واخصائي التغذيه العلاجيه. ما تنساش تتابعني على الانستجرام، اعمل لي فولو عشان ننزل ستوري، احيانا هننزل Q&A اسئله للي عاوز يسال ونقدر باذن الله نرد عليه. بس كده، ما تنساش تعمل شير للحلقه بينك وبين صحباتك مثلا من باب الدل على الخير كفاعله. بس كده، سلام عليكم.